المهم تدي أنا ما كملتوش بالتصوير كامل. تدي المهم الورقة اللي عندي شوفوا واش هذا غادي يبان لكم. شوفوا l'exercice 6 واش غادي يبان لكم. شي حد يخدم الميكرو يقول لي الصحاب اش كيقولوا كاملين. دونك ما واضحش ما وضحش في المرة. لا فلو. alors que dois-je faire. ما عندكمش لي فيش تاع ياكو. قيلا ما يمكنش نصيفط شي حاجة. المهم أشرف عنده الآخرين مكونيكتيين بالتليفون بيسي ما عرفتش كيفاش ندير لكم. تسينوني واحد دقيقة. بالنسبة لإكزارسيس 6 عندي أنا مصور بالحق نسيت. فكرت لإكزارسيس 6 أنا عندي مصور. كيبان لكم إكزارسيس 6؟ وي كيبان دابا مزيان. Guys, ça, donc كيبان. Donc exercice 6. Dans R, on considère les vecteurs suivants. عطينا V1 هما les coordonnées ديالها 1 ناقص 1 1 moins 1 1 V2 0 moins 1 2 V3 1 moins 2 3. La partie هاد la partie هادي واش est libre يعني partie بحال famille واخا. La famille est-il libre. Est-il libre واش زعما صافي الله خصنا ناخدو لامدا 1 في في 1 زائد لامدا 2 في في 2 زائد لامدا 3 في في 3 ايكال 0 ونبقاو نخدمو عليها. خصنا نوصلو ان لامدا 1 ايكال لامدا 2 ايكال لامدا 3 ايكال 0 واخا. تصحيح ما كتبانش انا بخطي ولكن كاين هنا صافي ها هي. دونك ها هي في 1 كيبان لكم عافاكم تصحيح. Guys, صحيح كيبان لكم. وي داكوغ. دونك في الاول بانت لهم انها يعني كيفاش نقول لكم. نرجع لكم انا لهاد سميتو. دابا لشنا هاد القضيه مزيان قبل ما نبداو لا نحسبوا لا حتى شي حاجه يعني بلا ما نحسبوا داك لاندا 1 لاندا 2 لاندا 3. هانتوما شوفوا واحد لا جمعنا هادو كاملين مع بعضياتهم 1 زائد 0 مي بلوتو علاش قالوا لنا ني با ليبر. دونك لا جمعنا بلوتو هادو مع بعضياتهم اين هما اللي غادي نجمعو. سمحوا لي واحد الدقيقه. ناقص جوج وي نجمعو هادو مع بعضياتهم. شنو غادي يعطينا 1 زائد 0 1 ناقص 1 ناقص 1 هي ناقص جوج و1 زائد جوج هي 3 ياك ونقصوا منهم هذا. شنو غتعطينا هذه ناقص 1 تولي زائد جوج ناقص 3. مني غتجمع هادو غتنقص منهم هذا غادي يعطيوك 0. بحال لا خديتي هنا لامدا 1 ايكال 1 ولامدا 2 ايكال 2 ولامدا 3 ايكال ولامدا 2 ايكال 1 ولامدا 3 ايكال ناقص 1 وجمعتيهم عطاوك 0. دونك إي ني با ليبر صافي إلي ليي. دونك هادي باينه مفهوم يعني بلا ما نحتاجو نخدمو. ملي غادي نخدمو على لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 اسكت الحمد. ملي غادي نخدمو على لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 سد الباب موراك. واش انت صاحبي الباب هكذاك. ملي غادي نخدمو على لامدا 1 لامدا 2 لامدا 3 غادي نلقاو واحد السيستيم اللي يا اما غادي تحلو ولكن ملي غنجيو نعوضو في سيستيم اخر ما غاديش في شي ايكواسيون ثالثه مثلا ما غاديش يكون داكشي مقاد ولا ما غاديش نلقاو سيستيمنا بلا سوليوشن ولا نقدروا نكتبوا مثلا تخرج لينا راه انا قلت لكم لقينا واحد لاندا 1 جوسكا لاندا 3 اللي لا ضربناهم في هادو وهما ديفيرون دو زيرو كاملين وضربناهم في هادو غادي يعطيونا 0 مع العلم ان داك اللامدا ديفيرون دو 0. قلت لامدا الاولى 1 نسميوها هي 1
إيكالا 1 والثانية إيكالا 2 والثالثة إيكالا -1 إلا جمعناهم يعطيونا 0 دونك باين سي با ليي مفهوم. وي داكشي الملاحظة زوينة باش ما نطولوش دابا V1 V2 دونك ليي دابا شوف بلا ما طيرو ديال داك دونك خصنا نحيدو V3 ها بشوية نحيدو V3 حتى من بعد ولكن هما قال لك واش لا فامي كاملة ليي واش لا فامي كاملة ليبر لقيناها أنها ماشي ليبر حقاش كاين صافي دغيا بانت لينا. كانت واحد الأستاذة ديال المات كتقريني في 9 كانت كتقول لينا الرياضيات ملاحظة فهمتي. واو المسموم خويا سمحوا لي واحد الدقيقة. الله يرضي سمحوا لي نسولكم واش لوغو هو لا ديمونسيون ديال الفيكتور لا ماشي هو انتما ولكن بلاتي كاين في بوليكوبي ديال البروف هاد البلان هذا. بلاتي انا جايه ليها نيس. كان كيهضر على الغون ديم قال ان soit exprime la famille obtenue en application des opérations alors avec df égale avec premier هضر على الفيكتور على غون ماشي على الديم او لا. D'accord, on attend. عاد نقلب شوفوا الجروب نو التليفون لا البروجيكت هنا واخا. Le rang d'une famille de vecteurs est la dimension du sous-espace vectoriel engendré par cette famille. Et la dimension du sous-espace vectoriel engendré par cette famille. ماشي هو زعما هو le rang ديال داك هو la dimension ديال داك la famille. Par exemple, pour une famille de vecteurs linéaires indépendants, son rang est le nombre de vecteurs. واخا il est égal au rang de la matrice. Les dimensions يعني قصدوا بها الحجم معرفتش. وفي كانوا داكشي اللي قالوا صحيح حيت زعما عندي واحد لا فامي الوغ الفيكتوريال ديالها لو رون هو يكون هو الديمونسيون ديال الفيكتوريال ديال هاد لا فامي حيت شنو هو لو سوسيسباس لو رون هو الديمونسيون ديال الفيكتوريال ديال سيت فامي حيت شنو هو لو سوسيسباس فيكتوريال engendré par une famille هو الفيكتوريال ديال هاد لا فامي. واه ممكن يعني غون غادي يكون هو ديمونسيون غون غيكون هو ديمونسيون غيكون صافي هو هذاك. دونك نكملو. قالت لي شي وحده نعاود ياكو سهيله كانت قالت لي عاودي سيفوبلي. قلت لك واحد الاستاذه المات كانت كتقول لنا الرياضيات ملاحظه داكشي اللي خصنا نلاحظو هنا. خصنا نلاحظوا ان لا جمعنا V1 زائد V2 ناقص V3 راه غتعطينا 0 يعني فحال شدينا لاندا 1 عطيناها ايكالا 1 ولاندا 2 ايكالا 2 ولاندا 3 ايكالا ناقص 1 ياكو ومني جمعناهم دابا لي لاندا ديفيرون دو 0 ولكن الجمع ديالهم راه كيساوي 0 صافي. حنا باش نبينوها لي بخص كيلكو سوا خص لا درنا لاندا 1 في 1